وبركاته. الخوت، صباح الخير عليكم. اليوم غادي نشوفوا les salles الاخوان في بالي، حيت هذا الموضوع هذا قلبت عليه شحال هذا في يوتيوب، ما لقيت حتى شي واحد تيدوي عليه. واخا عندنا les influenceurs في المغرب كيمشيو للجيم، فهمتي، ما فهمتش علاش حتى شي واحد ما دار هذا ال content. والصباح هذا كما كتشوفوا معايا، هذا هو الفطور ديال سبعة البيضات مع الفرماج. هذا الخبز هذا راه يدوقني واحد خونا هنايا، mais normalement ما تيكونش الخبز والقهوة ديالي. خليكم معايا الاخوان باش تشوفوا la salle شحال دايرين وشوفوا الروتين تاعي كي دايرة تاع la salle. تشاو. Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Big boss getting richer every minute. Oh no. Big boss getting richer every minute. Yeah, the loot got me funny. They think I can't tell. Small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice. You better talk to me nice. When your girl's with me, she's awfully nice. If I turn the charm. ما شوفوا معايا الاخوان، قولوا لي واش عندنا les salles بحال هادو في المغرب؟ 350 درهم راه ما يمكنش الاخوان. شوفوا معايا شوفوا بحال الطبيعة بحال هكا، فهمتي، فاش غتريني في هاد الاجواء هادي راه ما يمكنش. كاين واحد الرخاص بالي الاخوان، الناس كتسوق لكم واحد الافكار اللي غلطه نتاع ان بالي غالي. انا راه تقدر تعيش بواحد ال budget vraiment قليل، يعني تقدر تطلع النهار بقل من في المغرب وقل بزاف، وماشي قل وحارم راسك، قل واكل مزيان، vraiment واكل مزيان، ماكله مزيانه، عيش مزيان بوالو. وغادي ندير اخوان فيديو على هادشي هذا وغادي نوريكم شحال رخيصة النهار، شحال يقدر يطلع رخيص هنا في بالي كاع في تشانغ. غير خليكم معايا الاخوان وما تيقوش بنادم، وجيو الا قدرتوا تجيو، وجيو هنايا. واخا كيقول لك راه كنشجعوا السياحة خارج المغرب، ولكن راه هادشي اللي كاين. المغرب راه ما فيهش وسطو ب 50 درهم تنعس، ب 50 درهم راه قليله، غتنعس بواحد 300 درهم، 400 درهم الا بغيتي دوز ليلة وحده. واحد القضية اللي زوينة في هاد الشيء هادي كتعجبني، هو دايرين لك l'alcool هنايا، فهمتي، دايرين لك هاد السيف هذا باش كتمسح، كتبقى clean. كتجي حتى انت كتمسح قبل ما تريني ومورا ما تريني، يعني العرق هاني. surtout في هاد les gyms هادو نتاع بالي راه ما كيكونوش بزاف air conditionné، خصوصا الجيم اللي كتكون رخيصه. الا مشيتي للجيم غالية بطبيعة الحال تلقى climatiseur، تلقى كلشي. ولكن انا بالنسبة ليا كافيه كانت الجيم هادي حيت فيها كلشي، فهمتي، ما احتاجيتيش انك تمشي للجيم الغاليين. انا الجيم غاليين دائما كيكون فيهم بحال شي الصونا، كيكون فيهم دوك البلايص نتاع ال wellness، فهمتي، وداك الشيء تقدر تمشي لل wellness center تقيد معاهم في السيمانة ولا هذا، حسن لك يكون عندك واحد ال retour sur investissement اللي حسن. الراحة النفسية الاخوان. عرفت انا هذوك الناس اللي ما تيترينيوش والله ما كيتفهموا ليا بالله. علاش؟ فاش كتريني كلشي كيدوز حلو، اي حاجة درتيها من بعد كدوز حلو، سواء كنتي كتفرج في داركم، نعستي، كليتي، اللي بغيتي، فهمتي، كيدوز حلو وزوين. هاد الحياة ديال التوازن، فهمتي، خاص تكون متوازن. الا ما كنتيش متوازن حتى حاجة ما غادي تعجبك، فهمتي، ما كلشي غيطيح عليك في راسك، سواء الحاجة الزينة ولا la salle. الا تجي غير la salle la salle la salle la salle حتى هي غطيح عليك في راسك. ديما خصك تكون متوازن. فهمتي، يكون عندك صحاب، خرج، سير جرب حوايج جداد، دير des activités، صلي. المهم يكون عندك واحد الحاجة اللي الحياة اللي متوازنه، يعني ما دايرش على حاجة وحده. هكا خلقنا الله. راه في الدين حتى هي كاينه نفس الحاجه، خصكش تكثر حتى من الدين حتى هو، كل حاجة بالقياس ديالها. هكا حنا نديرو. الدراري، المغاربة حنا كنفهمو كلشي، ثقافينا كلشي. انا ديروني خوكم ولا باكم ولا ولدكم، على حسب شكون نتوما، شكون كيتفرج فيا. ايوا هادشي اللي كاين يا اخوان. دخلوا ترينيو واخا شهر واحد، ما تجوش بنادم، بقاوش ديروا ديك الهضرة نتاع الناس نتاع شهر واحد وديك الهضره. شوف، كلشي كتجي واحد الوقيته كيبغي يتريني، كاين اللي كيجي كيتريني كيقطع، كاين اللي كيبغي يبدا في شهر واحد، شهر جوج، شغلو هذاك، فهمتي. كنا جينا مبتدئين، فهمتي، كنا جينا la salle ما عارفين والو. كتعلم عندك سيمانه. اصعب حاجة غديرها هي داك الخطوة الاولى، هي اصعب حاجه. ما باقي كلشي كيولي عندك ساهل. La salle، شي بانطا، machine، les haltères، tapis ولا شي حاجه، فهمتي، غادي ندوش، صافي ساليت، الناس ما غاديش ياكلوني. شحال من واحد كيكون خايف، عنده واحد l'anxiété، حيت كيكون رقيق ولا غليظ. خويا راه واخا كاع نضحكو عليك، واخا نضحكو عليك، نجيو نضحكو بحال هكا، ندويو فيك، ما غاديش نبقاو كنضحكو عليك النهار كامل. غنضحكو عليك المرة الاولى، ولكن لو كنتي كتجي كتريني، صافي غتسكت بنادم. والناس اللي كيضحكوا على الناس الاخرين راه اصلا راه كيكونوا عندهم شي مشكل، كيكون عندهم واحد النقص، فهمتي. ما خصكش تبقى غليظ، فهمتي. ماشي مشكل تكون غليظ، ماشي مشكل تكون رقيق، ما خصكش تبقى في هذيك الحالة اللي انت فيها. بدل عادي، انت غتبدا تضحك على راسك انت من بعد، غتبدا تضحك على راسك، تشوف راسك من بعد غتبدا تقول واه كي كنت صح، اش هادشي. شوفوا معايا الاخوان هاد البلاصة هادي تاعت ال boxe، هنا تجي تقدر تبقى تريني هنايا مع راسك، فهمتي، بوحدك. هادشي كله inclus في la salle، فهمتي، عادي جدا. ولكن باقي ما غاديش ندوزو لل boxe، باقي لينا واحد التدريب اللي finisher هو ال push-up، deficit push-up. الاخوان بقاو معايا باش نوريكم كيفاش. غتجيب واحد جوج نتاع les haltères بحال هكا، جوج haltères هكا. المهم هذا غنهرس، غنخدمو بهذا، غتحطهم بحال هكا وتفاسي عليك. التمرين هذا مهم بزاف للناس اللي كيحصلوا مع الصدر، فهمتي، واخا ما عندناش شي صدر كبير، ولكن المهم التريني بحال هكا push-up. تقدر تبقى مبلوكي هنا لتحت وتحسب الطلع. وصافي، غاتا جوج سيريات حتى الفشل، عاد تسالي بهم ال workout ديالكم تاع ال push. حيت انايا كندير في ال workout ديالي push pull leg وكنعاودو، كنجي كنتريني كل نهار الا تحت ليا الفرصه، لانه تقدر تريني كل نهار وحدك، كتريكوفري مزيان، ما كتحسش بشي بلاصة كضرك فاش كتجي كتريني، وكتاسباسي ال workout ديالك بحال دابا نتاع ال push كتاسباسيه ب 48 ساعة على الاقل. هادشي اللي كاين. واي حاجه، اي تمرين تقدر تخدمو كيعجبك، ماشي بالضرورة تخدم داكشي اللي تيقولوا لك، فهمتي. لقيتي variation اخرى كترتاح فيها، ال morphologie تاعك كتحس بها احسن، هي اللي تتبع. هادشي اللي كاين. حتى قانون ما كيهم في ال bodybuilding يا اخوان ولا هادشي تاع البلاصات musculation، من غير القوانين تاع ال safety، هو انك ما تضرش راسك بشي حاجة. هادشي اللي كاين. كملوا ال série اخرى اللي بقات لينا. يجيش يحملني يقول لك اش كتخربق السي محمد. ولكن حنا راه كنديرو هادشي غير حبا في الرياضه، كنديروش هادشي هذا حيت حنا professionnels ولا شي حاجه، voilà، فهمتي؟ يعني ما تجيوش الناس اللي ما عارفين والو، فهمتي، وبغاو يديروا بحالي، مرحبا. انا حنايا ماشي سوقنا بنادم، حنايا اذا هضر شي واحد نشدوه غادي نطحنوه. ضحكنا الاخوان، غير ضاحكين. ولكن مشيت في مضاربة ما بقاش هادشي هذا. كنتي في مضاربة تاع شي قناة تبقاش كدير هكا، راه كاين غير القلابيات، فهمتي، فهمتي، توف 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 هكا، فهمتي، كتطور، ما كيبقى هادشي نتاع هكا، هادشي ديال ال ring، فهمتي، راه كنتي طالع في ال ring. ولكن واحد كيتريني ماشي هو واحد ما كيترينيش. الا كنتي انت كتريني وموالف كتزف، راه فاش غتزف راه غتزف بيديك، فهمتي. ولا جات بنادم غتنعسو، وانا مشيت ضرب شي واحد مسخوط، عمرك ما تضرب ضربه كتسالي بك يا في السبيطار يا في الحبس، عمرك ما تنسى هاد القضية هادي. سكات تحس براسك تا هو سوبرمان، كاين شي واحد سوبرمان في هاد الحياة هادي، mais سوبرمان راه الشرطة كتسالي ليه هذيك السوبرمان ديالو وتيدخل يدخل ويبقى السوبرمان ولا تيبكي وتيطلب باش يخلوه يخرج، فهمتي. وتاكل العدس مع راسك، انت تاكل في العدس وفي اللوبيا، ما بقى الدجاج وداكشي، فهمتي. هادشي اللي كاين. الانسان ما خصوش يكون حمار، ديما خدم عقلك، ما طار الا ما ضربك بنادم ولا الا ما كانت شي حاجة vraiment extrême اللي ما كنظنش غادي طرا لك ولا طرات لك، ديك الساعة راه خصك تدافع عن الكرامة ديالك. يعني كدير ال cardio ما بقيتش كتسخن، تولي كتقدر تبقى كتزف بيديك واحد المدة طويلة، فهمتي. وهذا مهم بزاف، مهم في ال boxe، مهم هذه القضية، لانك الا بديتي كتلوح في يديك عندك دقيقة، الا كنتي انسان ما كيترينيش دقيقة غادي تسخن، غتولي صافي تولي بحال هذا، تولي بحال هذا، هاد القضية غادي كتاكل في العصا، وانت هكا ما تقدرش تبقى في يديك غادي تعيا. داكشي باش في ال boxe اهم حاجة هي ال cardio، فهمتي. Cardio هي كلشي في ال boxe، كتجري واحد المسافة طويلة، كدير les entraînements بحال هكا، يا ب la barre بحال هكا، يا كتهز شي حاجة بحال هكا، فهمتي. الله بزاف ديال les entraînements، فهمتي، les entraînements باش كتقوي هادو، تخدم بحال هكا، بحال هكا. We will never be the same. Looking back at the past, all the lessons that I learned. Every fall, every loss was a bridge that I burned. Now I'm stronger, now I'm wiser. Got the fire in my soul. Every step, every breath, getting closer to my goal. Haters gonna hate, but I keep my head high. Eyes on the prize, reaching for the sky. No pain, no gain. It's the anthem of the streets. With the heart of a lion, we will never face defeat. No pain, no gain. We rise above the flames, through the fire, through the rain. We embrace the change. No pain, no gain. We conquer every chain. With the struggle comes the strength. We will never be the same. No pain, no gain. We rise above the flames, through the fire, through the rain. We embrace the change. No pain, no gain. كما كتشوفوا معايا الدراري ديال ال réception، انتم الشهر 700,000 ولا 35 دولار للشهر. دابا قالت لي واحد ال smoothie protein shake، فهمتي، احسن حاجة دير مورا الحصة باش تبقى ناضي. اخوان انا الكرياتين ديال 350,000، 350,000 ديال 170 درهم، كرياتين حط نتاع 300 غرام، ها هما كاينين هنا كنت ديال 300 غرام 350,000 روبية. ما يمكنش الاخوان واحد الخلاع عندنا الناس اللي كتريني، فهمتي، راه كتشري كرياتين ب 300 درهم غير قليله 350 درهم. فهمتي؟ يلاه باش كتلقاو 300 كرام، يعني هنا تقريبا نص درهم. هادشي اللي كاين. كاين هنا عندهم في هاد البلاد هادي egg whites، فهمتي؟ فيهم شي 42 غرام تاع البروتين. هادو فيهم egg whites عندهم. انا كنشرب غير سميتو، thank you، كنشرب انا غير هاد السميتي هذا، لان كناكل الدجاج بزاف، تقريبا راه كناكل meat، فهمتي؟ يعني ما كيخصنيش بزاف بروتين. هادشي راه غير بيد الماء، فهمتي؟ وصافي، هادشي اللي كاين اخوان. الاخوان، هاد البروتين هذا اللي خديت، protein shake، كان عليه تقريبا شي 12 درهم، يعني رخيص بزاف. كنا حتى ال pre-workout حتى هو داير واحد 15 درهم، يعني شي 7 دراهم والو تقريبا. كاينين des salles في المغرب كانوا كيديروا بحال هكا، كيبقاو من 30 10 درهم. زعما راه ما محتاجين والو، تجي هنايا بلا ما تجيب الاكل، tes suppléments وتشري ال suppléments هنايا، ما تستعمل هادو نتاع la salle. المهم الاخوان، راه سالينا الحصة نتاع اليوم، وديما مورا الحصة خصنا نضربو البروتين ونضربو معاهم ال carbs ولا ال fats. المهم الاخوان، عندنا هنايا عصير حتى هو. الماكلة نتاعي في بالي ماشي بحال الماكلة نتاعي في المغرب. الماكلة نتاعي في المغرب متوازنة اكثر، عندي vegetables اكثر وكنطيب راسي، كيف كتجي الماكلة احسن. من المهم راه كنعطيو داكشي اللي كاين. ولا بغيتو الاخوان ندير لكم فيديو باش تشوفوا شحال كيطلع النهار، خليو لي les commentaires. لا بغيتو نشوفوا حتى les salles اخرين نمشيو ليهم، les budgets اللي رخص من هذه اللي مشيت ليها، قولوا لي في les commentaires حتى هي، ان شاء الله ندير فيديو اخر. يلا الاخوان، تهلاو ليا في راسكم. معكم خوكم امين، تهلا.